من MC ميجو، عندك زوز صغار، مسلم ومتين، ربي يفضلهم لك. عرست صغيره، قداش عمرك؟ عرست عمري 18 سنة. كان قرارك انت؟ اه. كان زواج عن حب؟ حب. كيفاش عرفته MC ميجو؟ والله كيف عرفتها، بداية تعرفنا كانت مشكلة، أنا وياه تعاركنا مع بعض. اه، ما من محبة الا بعد عداوه. سبب المشكلة هذه كيفاش؟ حاجة عادية، في وقتها هو كيف كان طالع من الحبس وكان لي ممكن 4 شهور، فأنا كنت من قبل من ال fan متاعه، فخشيت حمد له على سلامته، قلت الحمد لله على السلامة، فهو دار لي signe وما ردش، فأنا تغيظني الحاجة، ما نحبهاش الحركة هذه. عملك vu وما ردش؟ وانا ما نحبش الحركة هي. اه. فهيك انا استفزيته باش هو رد، قلت له مش كان.